جزاكم الله خيرا. وقد أعرب عما كان في ضميره بكل طلاقة وبكل خطابة. وفي هذه اللحظة نحن نلتمس من الحضرات أن يلازموا السكوت. تبارك الله في حسن اجتماعكم أيها الإخوة. اسكتوا أيها الإخوة. ففي هذه الفرصة السعيدة نشكر سماحة الشيخ علي عواد العسيري سفير المملكة العربية السعودية في باكستان على حسن مجهوداته لتدبير هذه الحفلة الميمونة في هذه البقعة المباركة التي جمعت أصحاب العقيدة السمحة في حفلة ميمونة. وبعد ذلك أنا ألتمس من فضيلة الشيخ الداعية الكبير مولانا طارق جميل أحد أعضاء منظمة وفاق المدارس العربية أن يتشرف إلى المنصة وأن يعرض عما في ضميره. فنلتمس إلى حضرته أن يلخص خطابته، لأن فضيلة الشيخ الضيف الكريم الشيخ عبد الرحمن بن عبد العزيز السديس إمام الحرم المكي سيتشرف إن شاء الله بعدكم. تبارك الله في جهودنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل الفرقان وأثلج صدورنا بتلاوة عبد الرحمن ما شاء الله، ونور الأرض بمجيئه إلى باكستان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. إن أسعد يوم في حياتي منذ أن ولدتني أمي يوم أتكلم أمام إمام العرب والعجم فضاق صدري وغاب عني الكلمات. ما هيأت لهذه الحفلة كلام، قيل لي فجاءة. فأرحب بالضيوف الكرام وأتأسف على سرعان الوقت. الأسلوب ما أسرعه. نشكرهم ونتأسف ونشكو إليهم قلة الوقت. دولة باكستان كبيرة ورأيتم حب الناس، فيا صفا على هذه الأيام معدودة. وليست هذه خواطري بل خواطر الجميع. إن الله سبحانه وتعالى شرفكم وشرف آباءكم وأجدادكم. هذا البستان الذي ترونه غرس آبائكم الذين سافروا البلاد وهجروا الديار وسلوا بهم عن والدين ومولد. طحى ببارف دوحة تشدو بها سرب البلابل في حياض موردي، وبذات خلخال كريمة فاضل تفري لواحظها كماض أجرتي، يغزو العوالم في مطية فكره لتكون ميدانا لجهد محمد. ما زالت أرضنا أمينة لقبورهم. سافروا البلاد، اصفرت وجوههم، تشققت أرجلهم، دنست ثيابهم، ولكن كانوا كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم يخرجون من كل غبراء مظلمة. آباؤنا دعوهم إلى الكفر وآباؤهم دعوا آباءنا إلى الإسلام. آباؤنا دعوهم إلى الخسران
وآباؤكم دعونا إلى الفوزان، فما رجعوا إلى بلادهم، مكثوا بل دفنوا تحت ترابنا. ولكن هذا البستان الذي ترونه كله بجهودهم. فأتمثل ببعض الأبيات الفارسية يترجم الشيخ بحر الله. گل خوشبو در حمام روزه رسید دست محبوب بدستم، بدو گفتم که مشک یا عبیره که از بو دل آویز تو مستم، و گفتا من گل ناچیز بودم ولیکن مدت با گل نشستم. جمال هم نشین در من اثر کرد وگرنه من هما خاکم که هستم. يقول لعلي لا أقدر أحاول. يقول الشاعر استلمت التراب من يد الحبيب ففاح مسكا فقلت له ما أنت وإيش أنت؟ تراب أو مسك أو عبير؟ فقال التراب ما أنا إلا تراب ولكني سحبت الأزهار مدة فصحبتهم أثر في وإلا ما أنا إلا تراب. جمالي هم نشين در من أثر كر أغرنا من هما خاكم كي هستم. وأخيرا أقدم عواطفي عني وعن جميع الأحبة والعلماء. ليتك تحلو والأيام مريرة وليتك ترضى والغنام غضاب وليت الذي بيني وبينك عامر وبيني وبين العالمين خراب. فإذا صح منك البض فالكل هين وكل الذي فوق التراب تراب. والسلام عليكم. ما شاء الله، إنه ملأ هذه الحفلة الميمونة بالورود والأزهار، فبارك الله في حسن كلامه وفي حسن خطابته. ففي هذه اللحظة